اليوم يا صبايا راح أشارك معكم وصفة لتبييض الجسم مع المناطق الحساسة والكوع والركب، وبنفس الوقت يا صبايا بتشد الجسم. أي ترهلات عندك بجسمك بهون بالإيدين أو بالأرداف أو بالسيقان ما بيضل في ترهلات وبيصير جسمك يلمع لمعان. وريحة الورد يا صبايا اللي بتضل بالجسم زي ما بيقولوا يمي بتجنن. يلا حبيبي مشان ما اطول عليكم، شكرا كتير لكل واحد التحق لصفحة ام عمر. والله انكم شرفتوني ونورتوني، وبتمنى اكون اتقتكم وتستفدوا مني. واي واحد التحق لصفحتي وحب يشترك بقناة ام عمر ما تنسوا يا صبايا تفعلوا الجرس مشان يصير يوصلكم اي جديد مني. ويلا حبايبي ادعموا الفيديو لايكات يا صبايا، خلوه يطلع، خلوا الصبايا كتير يستفدوا. يلا خلونا نشوف المكونات واعملها انا وياكم. هلا يا حبايبي راح ابلش انا وياكم الوصفه. اول مكون يا صبايا عندنا البن او القهوه التركي، ما يكون فيها هيل يا بنات، قهوه نجيبها تركي بدون هيل مشان تدينا البياض اللي بدنا. وعندنا يا صبايا الورد مطحون، الورد بيكون هيك بناخده وبنطحنه. انا مسكت كميه اللي بدي استعملها طحنتها. وعندنا معلقة سكر عادي اللي بنشربه مع القهوة وبنعمل به الحلويات. وعندنا معلقة رز مطحون، عندنا معلقة رز مطحون زي النشا بيصير. وآخر مكون يا صبايا عندنا الشبة أو الشبة، معروفة بكل البلدان العربية، الشبة أو الشبة. وراح أخلي لكم الصورة تاعها يا بنات مشان اللي ما عرفها يعرفها. بنمسكها وبنطحنها. انا عندي يا صبايا مطحونه، ما عندي حجر مشان افرجيها لكم. وعندنا عصير الليمون او القارص او الحامض. انا مسكت حبتين ليمون عصرتهم مشان اكسب الوقت، مشان ما اطول عليكم. اول اشي يا بنات بنحط معلقه كبيره قهوه. اذا بدنا نعمل تبييض للجسم كامل نحط معلقتين، بدنا بس المناطق الحساسه نعمل الكمية اللي يعني أنا بعملها، معلقة من الإشي. حطيت معلقة قهوة، بدي أحط معلقة ورد. زي ما بتعرفوا يا صبايا ريحة الورد كيف بتخلي الجسم شو بدي أقول لكم، ريحة بتجنن. أنا هالوصفة عندي معتمدة، كل شهر لازم أعملها. يعني بياضي مش هيك يعني بس هيك لحاله، لا، بعمل وصفات تبييض. حطينا معلقة قهوة، معلقة ورد، بدنا نزيد معلقة سكر يا بنات. هاي الكمية بتكفيكي للجسم، إذا مش مليانة كتير بتكفيكي، يعني بتديكي كمية كويسة بتعملي بيها تقشير للجسم كامل وتبييض وترطيب. وبتبيض يا بنات المناطق اللي عندنا غامقة زي الركب، زي الكوع، زي تحت الباط، زي المناطق التانية. والشبة يا صبايا بتشد الجسم وبتبيض. بالنسبة للشبة بنعملها مشان تشد الجسم تاعنا ويبطل في ترهلات، يعني بتلاقي جسمك هيك ماسك كأنك عاملة رياضة. بنحط كمان معلقة شبة لأن طحناها أنا من زمان. شوفوا كيف مش مكملة معلقة. من كل شغلة نحط معلقة، من كل شغلة يا بنات نحط معلقة طعام، معلقة شبة، معلقة رز مطحون، معلقة الورد مطحون، معلقة قهوة، ومعلقة سكر. طلعوا ادوني كمية كتير كويسة، يعني الكمية هاي راح تعمل لي الجسم تاعي كامل وبتديكي بياض يا صبايا. جربوها وردوا علي. اما بالنسبة للليمون يعني انت خلطي وشوفي، بدك ما بدك بتشوفي يعني، وانت بتخلطي ببين لك انه بكفي ولا ازيد كمان، بدون عيار الليمون يا صبايا. الوصفة هي يا بنات لما نخلطها نصبر عليها اقل اشي من 5 ل10 دقايق، نخليها تتشرب مع بعضها. بعدين يا بنات نبلش نعملها. خلوني ادوب الشبة هاي وصفة تبييض وشد للجسم وتفتيح وترطيب. واذا عندكم يا صبايا زيت الورد حطوا نقطة من زيت الورد كمان، بتدي هيك نعومة وبتخلي ريحة بالجسم. هلا ريحة الورد بتشهي فيها صراحة. بدي ازيدها كمان شوية ليمون، هيك كافي، يعني كأن حطينا عليها ليمونة وشوي، عصير ليمونة وشوي، او قارصة وشوي، او حامضة وشوي، عشان يفهموا علي كل الصبايا.
هلا هيك يا بنات جاهزة وصفتنا. بنخليها مدة 10 دقايق يا صبايا ونفوت عالدوش، نليف جسمنا، نغسل شعرنا ونليف جسمنا كأنه خلصنا الحمام بدنا نطلع، بعدين نبلش نعملها. وين ما في عندك سواد في الكوع، في الركب، تحت الباط، في المناطق الحساسة يا بنات، الجسم، الأرداف، جسمك كله ما عدا الوش يا صبايا ما تحطوا الوش. إذا بدكم تحطوا لوشكم ما تحطوا الشبة. يعني كتير ناس بحطوا بالوصفات الشبة على وشهم، بس أنا صراحة ما بحطها على وشي، ما بنصحكم انكم تحطوها على وشكم. استعملوا من الرقبة وانتي نازلة للإجرين، بتديكي بياض موحد. هيك يا بنات أنا ما راح أصبر عليها 10 دقايق مشان أفرجيكم. زي هيك يا صبايا، ونفرك عند الكوع والركب، عند الكوع والركب وتحت الباط. إذا عندك زراء أو سواد حطي الخلطة وامسكي نص ليمونة، امسكي الليمونة اقسميها نصين، والنص تاعها افركي بالليمونة بإيدك زي هيك الليمونة وانتي بتفركي على الوصفة. افركوا الجسم مظبوط من 10 دقايق ل15 دقيقة يا صبايا. ما تعملوها 5 دقايق وتطلعوا، لا، خلوا الجسم يتشربها، يتشرب الورد ويتشرب الرز ويتشرب القهوة ويتشرب اللهم صل على سيدنا محمد الشبة والليمون، مشان تديكي بياض وشد من اول استعمال. الوصفة هيا بنات مشان ما تضلوا تبعتولي بالتعاليق. 15 يعني كل 15 يوم مرة. اللي عندها سواد كتير استعمليها مرة بالأسبوع، واللي ما عندها سواد بس بدها توحد اللون وتخلي جسمها ناعم وأبيض وبيلمع استعمليها كل 15 يوم مرة. بعدين مرة في الشهر استعمليها. وتعوا ردوا علي بالتعليق يا صبايا، بتديكم من أحلى البياض، وبتقيم إذا في ترهلات عنا في الأرداف، في الإيدين، بالفخاض، بالإجرين، وبياض. شو بدي أقول لكم، بس تجربوها وردوا علي بالتعليق. هاي وصفة العرايس زي ما بنقول إحنا، وصفة العرايس بالمغرب. يعني العروس لما بتكون، بتعرفوا ما شاء الله العروس أكتر واحدة بتهتم بجمالها يوم عرسها أو قبل عرسها. هاي الوصفة يا بنات من ضمن الوصفات اللي بيستعملوها للعروس عندنا بالمغرب، ووصفة عندي أنا هاي معتمدة، لازم مرة بالشهر أستعملها. هلا شاركتها معاكم وراح أستعملها يا صبايا. وإذا ضل لكم إشي منها ما بتخرب حطوها بعلبة وسكروها وخلوها بالتلاجة، ما بيصير فيها إشي. لما بدك إياها استعمليها، اللي حابة تستعملها لبنتها تبيض بنتها أو هاي بعد 10 سنين، لأنه فيها الشبة وبتخافي الشبة تأثر على جسم الطفل. أوكي، الكبير ما بتعمل له إشي إلا بترجعك تلمعي لمعان. يلا حبايب قلبي، بتمنى الوصفة هاي تعجبكم وبتمنى تستفدوا منها. لايكات يا صبايا، خلوا الفيديو يوصل. ويلا حبايب قلبي، مع السلامة.